بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن واجعل لنا هذا الختم ختما مقبولا. اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل جزء من القرآن جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خيرا وبالدال دليلا وباللام ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زكاة وبالسين سعادة وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء قرارة وبالراء غفرا وبالعين علما. يا الله يا الله. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا وإيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وعقلا كاملا وذنبا مغفورا والجنة مقاما والنار حراما وشفاء من كل داء ودعاء مستجابا وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كرامة وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا. اللهم نفر قلوبنا بالقرآن العظيم ونفر عيوننا بالقرآن العظيم ونفر عيوننا بزيارة النبي صلى الله عليه وسلم وبالنون نورا وبالغاء وصلة وبالهاء هداية وبالياء يقينا. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم. اللهم ربنا تقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن مواضعها
أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير ما كتب أو قلة رغبة ورهبة عند آيات الرحمة وآيات العذاب فاغفر لنا ربنا واكتبنا مع الشاهدين. اللهم نقي قلوبنا بالقرآن العظيم وزين أخلاقنا بالقرآن العظيم ونجنا من النار بالقرآن العظيم وأدخلنا في الجنة بالقرآن العظيم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا فاكتبنا على التمام وارزقنا أداء بالقلب واللسان وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير ما زكاها أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد مظهر لطفه ونور عرشه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين.